ماما يا ماما. نعم يا سارة. هو بابا راح فين؟ والله باباكم راح يصطاد وصدنا احنا في السفينة. طب هو هيجي امتى متعرفيش؟ لا والله ما اعرفش. انا على فكرة كان نفسي اقعد اسبح معاه واعمل بابا، قلت له اروح انا اعوم انت عامل مرضيش. لا خالص. على فكرة ان عادي يعني مفيش حاجة صعبة. على ايه اللي مفيش حاجة صعبة؟ والله ما اعرف يا بنتي. يوبا انا زهقت، تعالي ندور شوف السفينة دي فيها ايه. ماشي يلا بينا يلا بينا. يلا